السلام عليكم، اش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. روحوا جروا معايا في ساعة عندي ب 12 الوحدة كي نخرج للخدمة نروح نجري لدويرتي. الحمد لله يعني دويره تاعي قريبه بزاف لخدمتي. لهنا كنت فطرت وليداتي، رفدت شوية من دنيتي. نكذب عليكم ساعة ما تكفينيش، ما تكفيش. الله المستعان. هنا خممت واش ندير لهم القهوة العصر، قلت وعلى مساكن ندخل العشية ما نلقى والو باه نعطي لهم حليبهم. ايا كنت ندير لهم حبيبات معارك. مع كانت بنتي بسلامتها كانت دومونداتو مني، قلت علاه لا لا والله ما نخليه ولا في قلبها. شوفوا درت quantité غير صغيرة، قلت معليش نخدم لهم 4 ولا 5. هذه ماشي نخدمها في الساعة هذيك حتى نروح العشية للدار. ولا هنا تفكرت حماماتي بلي ما مديت لهمش الماء بارد. يا واش درت؟ نجري عطيت لهم، نحيت شوية ماء بارد من الفريجيدير ودرت لهم الماء في البلاصة تاعهم. وثاني كانت بنتي بسلامتها ان شاء الله ربي يحفظها، عطيت لها حقها تاع الرضاعة. وكم لهنا مقطع راها قبل مقطع، قلت نتهلا في روحي شوية، درت مرطب ومن بعد ما استنيتوش ما بقى يخدم لي، درت على هواية هذيك كريمة الواقيه للشمس. ومن بعد تفكرت ال chargeur تاعي ما نحيتوش من la prise، رحت نجري نحيتو، لبست جلبابي و السلام. هاكم تشوفوا هاني خرجت لان بقيت وليداتي على خير. مسكينات والله غير كي نولي خارجه هكذاك يولوا يعنقوا فيا ويبوسوا يغيظوني يقسموا لي القلب مرات والله العظيم غير نخرج على دمعتي. الحمد لله على كل حال، الحمد لله. لهنا من الزهر المسود تاعي كي جيت رايحة ندوموندي l'ascenseur نصيبها في l'étage تاعنا حابسه، ما بغاش تطلع لي. هبطت l'étage لتحتاني، طلعت وسهلت على ربي، دومونديت لهنايا وبسم الله. يعني نقول لكم راني retard بزاف، كان راح عليا الحال. قلت لكم ساعة والله ما تكفي. شوفوا كي خرجت ديك الحالة كيف دايرة، حسيت روحي راني في صحراء تكساس، يعني تاع دوك الافلام اللي كنا نشوفوهم بكري. ولا واحد من غير الزواوش القرمود اللي نسمع فيهم زيو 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 في برا. راكم تشوفوا راني نحوس بعينيا من بالك على ربي كاش وحده تخدم معايا راهي جايزة. انا ما كاش وين نسكن، ما كاش يخدموا معايا زوج ولا ثلاثة، ما نتلاقاش معاهم بزاف. خرجت قلت بالك دوكا نشوف كاش وحده، دوك نوري لكم الطريق راهي فارغة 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 فارغة، ما كاش. شوفوا الطريق راهي فارغة حتى قربت شوية، راني نستنى وين ندخل عند دوك الشجرات هارمينيه نظل على الظل تاعهم. كي فاتت هذيك الطوموبيل قلت الرحمة، زادت الطوموبيل الزوجة ومن بعد الثالثة ومن بعد الرابعة، عرفت باللي مانيش وحدي برا. يا هنا كانت الوحدة و8 دقائق هكذاك. قلت لكم ماني نجري، انا نجري والوقت يجري. سمحوا لي يعني la grippe تاع الصيف راهي عاطتني قتله. لحقت لهنا للظل هذا وانا حسيت بواحد الرحمة نزلت عليا. كي دخلت ظللت تحت الزيتون هذاك، رحت وصلت لخدمتي وخدمت المكتوب اللي كتبه ربي. شوفوا لهنا، يعني نقول لكم الصهد ما كنتش قادرة، كان شوية تاع الشعب هكا داخل وخارج، ما كنتش قادرة نصور ولا غير الصهد تشوفوه هكا، تشوفوا كيما اللسان تاع النار. لهنا دخلت قلت لكم دخلت لخدمتي، ما بقاش بزاف. نقول لكم بقاو على خير، تهلاو في رواحتكم، ما تنساونيش ب j'aime و partage و abonner و partage الفيديو مع حباباتكم وصحاباتكم. سلام.